السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم مستر رومانتيك. طبعا شرح لعبة كاونتر سترايك. دا اشوف هواية يعانون من مشكلة تحميل اللعبة. نجي على هذا الرابط، ان شاء الله الرابط يكون جوا الفيديو. نجي على الرابط، نفتح صفحة جوجل ونخليها. مثل ما تشوفون فتح هسه ثواني ويطلع لنا قبل download. ننتظر ثواني. ها download. بالنسبة لي انا محمله. راح اوقف التصوير لحد ما يخلص التحميل وارجع لكم. رجعت لكم حبايب قلبي بعد ما حملنا البرنامج، عفوا بعد ما حملنا اللعبة. طلعنا بهذا الشكل. طبعا نفتحه كليكين، انتظر ثواني. yes، مثل ما تشوفون بهاي اللغة دا ينزل، هو ماكو اي مشكلة. العفو، next next install. مثل ما تشوفون راح اوقف التصوير لحد ما يخلص. okay، رجعت لكم حبايبي وراح يخلص. ننتظر شوية، تقريبا 5 دقائق او 6 دقائق تنصيب مال اللعبة. طيب finish. هسه نزلت عندنا اللعبة بهذا الشكل مثل ما تشوفون. نجي نفتحها. طبعا مثل ما تشوفون فتحنا اللعبة. فتحنا اللعبة، العفو. هاي اللعبة قبالكم. خلنا نصغرها عم تشوفون زين، بس لحظة. مثل ما تشوفون شباب هاي اللعبة، مثلا طب تلعب ويا الجهاز من هنايا. آسف صار عندي خلل. هاي اللعبة طب من هنا نلعب ويا الجهاز، اختار المرحلة. مثل ما تشوفون شباب هاي اللعبة. هسه حبايب قلبي نجي على اضافات ال server. okay، طبعا هذا server انا ضايفه. السيرفرات راح تلقونها هم جوا يم الرابط. هاي السيرفرات، مثلا تختار هذا ال server copy، add ال server، تنزله هنايا paste. okay، طلع عندكم هذا ال server. تطو connect، راح يدخل يم عندكم على ال server على اللعبة. مثل ما تشوفون دا يحمل المرحلة. مرخصتكم اشرب سيجارة. مثل ما تشوفون حبايبي. مثل ما تشوفون يا ولد. مثل ما شفتوا متت. على العموم هذا الشرح كلش حلو وسهل وما يراد له اي شيء. طبعا تحياتي لكم، كان وياكم مستر رومانتك، وهذا العمل مهداء الى بكر والى دنو ولا حيدوري ولا علي دي جي. تحياتي لكم، كان وياكم مستر رومانتك. يلا اشوفكم بخير برب.